شغل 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 شغل. مرحبا guys، مساء الخير. مساء الخير. قاعدين انا وتوني عم نظبط كم فكرة للفلوجات. okay لحظة لحظة، بس بدي افسركم اول شيء بس system الشغل عندنا، انه نحن يعني اوقات بنقعد مع بعضنا بنحط شوية هيك ideas، شوية افكار. مثلا بيقول لي مثلا JC انه مثلا ليك عم فكر اعمل مع فادي هيك كذا، وبنخطط مع كيكي. بيقول لي لا ما تعمل وبظبط لي اياها يعني. عادة بنخبر كيكي كل شيء، بس طلعنا بفكره هلا ممنوع كيكي تعرفها اصلا. هلا بهيدي الثانية فتحنا الكاميرا وقلنا يلا بنصور vlog. عم بيقول لي توني بدي اعمل مقلب بكيكي، قلت له يا JC بلا مقالب، بس خبرني فكرة المقلب، قلت له هلا بدي اصوره. قلت له هلا بدي اعمله. خبر شو فكرة المقلب. قررنا انا وتوني. انا ما قررت، انت خبرتني. قررت انا وتوني. وتوني وافق. وتوني وافق 100%. نعمل لها كيك لكيكي، الكيك رح يكون كيك مش طبيعي، معمول من ليك بتعرف بلا ما اقول لهم، خليهم ينبهروا يشوفوا معنا ال ingredients اللي عم نحطهم. رح تنبهروا، رح يكون شيء كثير قوي، وكيكي اكيد كثير رح تحبه، مش معقول. لا الفكرة بدها تاكل، يعني الفكرة لا بدها تاكلها، مش معقول بدها تزمط. لكن رح ننزل هلا نقول لكيكي عندنا كيك ب5 بدنا نحضر لك اياه، وبعدين نشوف رد. بس بدنا نشوف كيف بدنا نخليها تفوت على المطبخ. لا لا خليكي بعيدة. ايه انا بقول لها نحن هلا ده تحدي انا و JC 5 دقائق نعمل كيك. يلا. فهمت كيف الفكرة؟ انه هيدا التحدي انا و JC نعمل كيك ب5 دقائق. يا ويلي. جو. Hi كريس. مرحبا، مساء الخير. مساء hi حياتي. ليه فاتحين كاميرا؟ خبر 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 شو بده يصير. ايه لحظة لحظة لحظة، شو بك يا حبيبي انت؟ شو في؟ باستا يا بابي، ايش شو بك ليه زعلان؟ شو في يا كي؟ اوه وهو بيزعل، بيعمل بيتيز وبيزعل. يلا بابا شو صار؟ طب هي لك القهر. طب خلص خلص هلا بنحلها، هلا بنحلها. خلص خلص. يا قلبي انت، يا قلبي انت. خالو كيفك؟ Roblox. اوه هيدي اللعبة، هيدي story. في ناس بالصالات اذا انا كنت بالرولوم انا الناس. لا بابي ليك ما تخبرني اللعبة كلها، حس بدك لا لا حبيبي. علي الناس انا ما قدروا، كنت المهم ربحت باللعبة، كنت نايم باللعبة وفاتوا عليك. الناس ضربوا، لا ما ضربوني، ضربوا كل الناس بلا، لانه انت نايم. وانت على شو عم تلعب اذا نايم؟ وين هي؟ لك يلا يا بنت وينك؟ خلص انحلت، مش لك كيف عم ياكل. يلا okay طيب. الفكرة تبع ال vlog قررنا انا وتوني، بالاحرى انا قررت، هو خبرني، انا ال assistant. بدنا نعمل لك كيك كثير صحي، لانه بما انه انت dietitian صحي ب5 دقائق بس. انت بدك تعمل لي كيك؟ انا لقى وصفه، لقى وصفه كيكي 5 دقائق، فخبرني اياها شو ال step، قلت له JC ما بتاخذ معنا 5 دقائق. هلا عم فركش بالتليفون. لا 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 شو بدك؟ وين اللزه؟ وين اللزه؟ كل شيء انا، وين الطحين؟ وين وانا معه، انا معه بيض، طحين، فانيليا، سكر، وبس على شرط انت بدك تقيمي، يعني بدك تذوقي، بدك تقدري شو فيها، بتصيري تقولي مثلا فيها هيك فيها هيك، وقد ايه على 10 بتعطينا. حد كيك لكيك ب5 دقائق، هذا اسم الفيديو. حبيت رح اقعد انا. تفضل تستتي. بس لحظة لحظة، مش بدي فوت الاقي المطبخ مخروب. عيب عليكي، عيب عليكي، عيب عليكي كيكي، عيب عليكي. على السريع 5 دقائق. طيب يلا الى اللقاء. اوعى توجهي على المطبخ. يلا تفضل. بابا مارفل بدك كيك؟ كيك؟ كيك okay؟ كيك كيك كيك. سكر الباب، سكر سكر. نجيب الغرض. Okay guys، هلا اجى الوقت انه تعرفوا انتم تعرفوا شو ال base تبع الكيك تبعنا اخذها. Okay روح روح لجي صح. كيك هيدا شو حلو، كيك هيدا شو حلو، كيك حلو الصحن جديد. نعم جبته جديد لسه بدنا نعمل لها ديكور مرتب. وهلا اجى الوقت فرجيكم من شو معمول الكيك اللي انا اكتشفتها. 3 2 1 تارا. اطيب كيك و healthy، ما فيها لا دهون ولا شيء. حسينا على القد كمان. رائع. Okay هلا اللي بده يصير انه بدنا نمليها، جيب نيوتيلا، جيب جيب نيوتيلا، بدنا نمرغها كلها نيوتيلا، بدنا بعدين نرجع نزينها كمان اشياء. توني. نعم. في النيوتيلا في healthy spread. انت ما قلت لك هيك healthy؟ Healthy spread 100%. جيب سكين، جيب سكين، سكين، سكين. هون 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 هون. JC مشهد اخراجي. يلا. حطيت شوكليت على الاسفنجة بس غطيها كثير منيح. اوه لا لا، wow. بعد بعد بتشربها، بتشربها JC، بتشربها. بدك تحط كثير. ايه بدك ترجع تشتري لها مرطبين مثله لاختك، مثل الشاطر، مثل الشاطر. حط ما تمرخ هالقد، حط حط كمان حط. برافو عليك، برافو. جيب بعد، جيب بعد، جيب بعد. عم ياكل. الطوارف، اهم شيء، برافو عليك الطوارف. ايه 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 امرخهم مزبوط. ولا لا؟ شكلك بدك تاكل انت كمان. يا ولا لا تسمعنا عم تضحك حتى ما تعرف عم نعمل شيء. Man no way، كانه قطعة براونيز. هلا بدي اجيب بعد حبات مالتيزرز ومنزينه من فوق، وبركي بنجيب فواكه. جيب لك حبتين فواكه عنب. إيه، طبيعي. عندي عنا عنا هلا. healthy، على اساس healthy. هلا بنجيب، هلا بنجيب، بس غطيه منيح ولا نقطة صفار. Man اصابيعك شيء يعني. Sorry guys. Sorry كيكي، من هلا عم نقول لك. Guys عم بتخيل كيكي معها شوكة وسكينة وقاعدة عم بتقص وعم تاكل. No way، شو بده يصير فيها؟ شو صار؟ لا لا كثير قوي. خبط خبط على الاخر. Wow، لا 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 لا، في اخضر هون، في اخضر هون. شيل نعملها شوي من تحت شوي بركي تحركت معها. إيه 100%. ايه برافو عليك، برافو عليك. قفليها على جنب. طب ليك بتعرف شو؟ لحظة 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 جيسي، لازم نغير الصحن لانه شكله كثير ما بيسوى. Okay فبنشيلها مرتبه بنحطها بصحن نظيف. هي بالايدين طرفين. طب برافو عليك. ايوه ايوه. Oh my God. Okay شيل هذا الصحن على كثير طيب. Please هيك تاكل، هيك تاكل، قرفتني حياتي، قرفتني حياتي. خليني اجيب مالتيزرز، مالتيزرز وفواكه. Please في انا حط المالتيزرز والعنب. اكيد اكيد. Please معلش، احنا تعمل لي هيك بالمالتيزرز وتقرفنا حياتي. عملنا اياها بطريقة شيف على الهوا، انت على الهوا. تفضل. شوف شو الحال. معنا الشيف توني. روح. ولا واحدة بس، ولا واحدة بس صحن. يا الله، اكتب لها C فيهم للمالتيزرز. لا ما بدي تشيك بشيء، ما بدي تشيك بشيء، بدي انه انت جايب الوصفة من برا، عرفت كيف؟ هيك هدول بعقدوا بنوزع بالصحن. Wow عن جد بشهي. لا ما فيك تتخيل. جاي حلو حلو كثير حلو. Wow wow جيسي no way guys. طلع طلع جيسي focus عليه. ليك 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 guys، ليكو ليكو ليك. Perfetto. لحظة لحظة خليني فوت قبلك لصورك. كريس دكتور شو سريعين. قلنا مش وين التحدي؟ ما التحدي 5 دقايق. Yummy شكله بشهي. غني لها غني لها. لك لك يلا happy birthday مارفل، يلا go. To you. Happy birthday to Kiki. Happy birthday to you. Wow wow. روق روق لندوق مارفل اول شيء. يلا tiens بابا. اوه بابي بمنخاره فات. جن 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 جن، طلعي له اياها بسرعة. Okay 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 كيكي اعملي معروف لهون لنقدر بس نصورك عم بتقصي ونصور ردة فعلك اول ما بتاكلي. ليك انا مش يعني يمكن ما يعجبني، ما بتزعل. لا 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 بس انا بدي رايك الصريح يعني please بصراحة. Spongy cake. هي اسمها spongy healthy cake. كيكي ماشي no oven not bake، ماشي ماشي شيء رائع. Daddy اخذ الرزق. Daddy daddy. Wow شكلها طرية كثير. Yummy yummy yummy. شكلها فيها بسكويت. ايه crispy من تحت. ليك الصوت crispy crispy. من تحت لوتس، لوتس من تحت حطيناها، حطينا لها برشنا لوتس، حطينا عليها الهيدا. الف صحة، بديك تقولي لي دايما اعمل لك اياه هذا الكيك. صحتين. Okay بدي كاتو. عم تعلك هلا. لا لا ليه طيبة؟ شو القصة؟ طعمة الشوكولا كثير طيبة. Okay انما في شيء عم بيعلق. عم تعلك؟ شو قولك منها كثير مستوية؟ لا شو نحن حطيناها بالفرن لتستوي؟ قلت لي بلا فرن. ما بعرف البابي مسح تمك بالكلينكس. كلي لك شقفة ثانية. اختي شو هديك الشقفة بلعتيها؟ بلعتها، رح اكل هيدي تشوف اذا بلعتي هديك الشقفة. بلعتها، بس انه ما رح نحكم على الكيك من اول، بصراحة كانت يعني بتغصص. بتغصص. بس انه بلعتيها يعني راحت. راحت، بس تشوف هيك. صحتين وهنا. صحتين. صحة وهنا. شو بك؟ انتوا ليه عم تضحكوا؟ عن جد في شيء عم يعلق. لا. اخ يلا اخ sorry، ما عاد قادر خلص جيسي please، ما عاد قادر لقلبي. ما عاد قادر خلص. ماشي حبيبتي. كيكي شيلها من تمك please. بزيها. Please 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 بزيها بزيها بسرعة. سقيها بسرعة. بلعتها هيديك، بلعتها مبسوطتي، انا قلت رح تكتشف قبل. كريس. بدي مي. لحظة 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 لحظة، ما ينشغل بالك، لحظة، شو هيدي؟ اسفنجة. بس نظيفة. لا لا. إيه كيكي بجيب مي لاختك، جيب مي. يا ليك انفضحنا، بس شفت هيدا الاخضر من تحت. ايه ايه كيكي، اسمع هيدا لوتس. لوتس. هيدا لوتس crispy من ما عم تنقص بسكويت بسكويت. يلا تعيش شو بتاكلي غيرها. أوه. اطيب كيك من ايدي، 5 دقايق. روح اعطيها ال recette. كيكي بتجيب اسفنجة. اسفنجة. بتمرغيها. يعني شو أنا بس لحظة لحظة، بتمرغيها healthy spread مش نوتيلا. على فكرة healthy spread حطينا مش نوتيلا. خلصتوا لي الهيك. شرفني قال بدك تجيب له غيرها، لا بجيب له غيرها. ومالتيزرز حبيبتي، وحبتين فواكه، وذوقي وكلي. دوق. طولي بالك، طولي. انا هيدا شو بعمل فيه؟ ما بعرف. شو بعمل فيه؟ وينك يا ملكة؟ تعي خلصينا منه، لا عم نتسلق زهقان وعم تسلق فينا. كيكي. كيكي شو المقلب؟ اجى قال لي بدي اعمل مقلب باختك، قلت له جيسي لا، قال لي بدها طعميها اسفنجي، قلت له هلا عم نعمله. انا كنت متوقع، انا كنت متوقع كيكي كل شيء يصير بس ما تبلعي، بلعتيها. بدي شجعه، قلت ما عليه، خيي حبيبي. حبيبة قلبي، ليك ما احلاها يا زلمة والله. فات على المطبخ اول مرة بده يعمل شيء، عم شجعه، بلعتها وعن جد كنت رح استفرغ. قد ايه بتعطيه على 10؟ قد ايه بتعطيه على 10؟ شو ناقص 10؟ اي بعطيه على 10؟ Guys، هيدا كان مقلب عملناه انا وكيكي على السريع، ان شاء الله تكونوا حبيتوه. انا وانت عملناه بكيكي، انت شو انت؟ عملناه انا وطوني مع كيكي. انا جعت، انا من ناحيتي جعت، بدك تطعمينا؟ لا ما في عشاء اليوم. الله يسامحك، اطلب لي دليفري، انا ما رح اطلب العشاء بسببك. يلا guys، رح نقفل ونتعشى وبنشوفكم بفيديو جديد. Bye bye. Bye.